Pero mas kamre में يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوات الله عليك سلم وزد وبارك عليك. إن شاء الله تعالى أحباب الكرام شيخ أبو زيد دوين الشيخ محمود جماعي لسعودي إن شاء الله تعالى هذا فريسانينا برنامج في أيها حفلة أيها 6 سنة وفريق ضد هذه لأنه هلا هلا صوص تيك توك أي تهربنا هلا صوص إن شاء الله.